السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفو تاني إيطاب من لاناليز إلى لا كالكول دي سويفون. ألو على بركة الله. الكالكول دي سويفون هي واحد ليطاب اللي تجي من ورا الكالكول دي بخوميي اللي شفناه في الدرس اللي فات. دونك نبداو بواحد لا ديفينيسيون. Pour tous les symboles non terminaux on définit suivant de S. يعني بالنسبة لكاع لي سامبول لي non terminaux تنكالكوليهم لي suivants. L'ensemble des suivants est défini comme l'ensemble des terminaux susceptibles de suivre un mot dérivé de S. يعني هاد l'ensemble des suivants هما هادوك l'ensemble ديال لي سامبول لي terminaux لي ممكن نلقاوهم après هاد ال S. باش نفهمو هاد لا ديفينيسيون غادي نشوفو لي ريغل و après غنشوفو دي زيكزامبل. Les règles du calcul des ensembles des suivants. Soit la grammaire suivante, par exemple, عندنا A تعطينا بي سي، سي تعطينا ألفا بي سي و إبسيلون، عندنا بي تعطينا دي أو، وعندنا أو تعطينا بيتا دي أو إبسيلون، عندنا بي تعطينا غاما أ سيغما و تيتا. هاد لونسومبل ديال لي زالفابي غريك ألفا بيتا سيغما etc. ce sont des symboles terminaux. Donc, باش نكالكوليو لي سويفون تنهتمو غير بلي مو ديال لي برودكسيون، يعني متنهتموش بلي غاسين. دونك اول حاجه باغ اكزومبل الا بغينا نديرو لو كالكول دي سويفون دو بي تنقلبو على بي في لي مو ديال لا برودكسيون. باغ اكزومبل هنايا غنلقاو بان لا الا بغينا نكالكولو لي سويفون دو غنلقاو بان كاينه في هاد لا برودكسيون ديال دي سيغما ولا غاما سيغما و تيتا. دونك غنطبقو لا بروميير ريغل اللي تتقول لينا بان لي سويفون دو الا كان نو تيرمينال غناخدوه هو نيت. دونك هنا تنشوفو بان سيغما خديناها في لونسومبل ديال لي سويفون. عندنا لا دوزيام ريغل تتقول لينا بان ليليمون غاسين ولا لاكسيون باغ اكزومبل هنا عندنا ديما لي سويفون ديالو تيكون فيهم الدولار. دونك ندوزو عاوتاني لي سويفون باغ اكزومبل دو او. دونك غادي نمشيو نديرو الغوشيرش على او في لي برودكسيون. عندنا او في لا بروميير ريغل دو برودكسيون كاين هنايا. في لا دوزيام ريغل هنا ميمكن ليناش نعتمدو عليها لحقاش ديريكتومون غنلقاو بان لي سويفون دو او هما لي سويفون دو او، يعني مكاينه حتى فائده من اننا نستخدمو هاد لا برودكسيون. دونك غنخدمو لا برودكسيون ديال بي دي او. هنا لا ريغل تتقول لينا بان الا كان او ولا لو سامبول نو تيرمينال هو الاخر في لو مود ديال البرودكسيون، دونك اوتوماتيكمون تنمشيو ناخدو لي سويفون ديال ليليمون غاسين ديال هذيك لا برودكسيون. دونك هنا في هاد ليكزامبل لو سويفون دو او هما لي سويفون دو بي. و ديجا كنا كالكولينا ولا نعتبرو بان كالكولينا لي سويفون دو بي فيهم الفا سيغما و دولار. ابري غنشوفو على ليكزامبل وغادي نشوفو بالضبط كيفاش غنديرو الكالكول دي سويفون لحقاش نحتاجو لي برومي. باغ اكزومبل هنا الا بغينا نديرو لو كالكول ديال لي سويفون ديال دي غادي نغوشيرشيو على دي في لي مو. باغ اكزومبل هنا عندنا في المو الاول، عندنا في المو الثاني، ولا عندنا في لا برودكسيون الاولى ديال بي دي او، في لا برودكسيون الثانيه ديال او بيتا دي او او ايبسيلون. دونك هنا ديريكتومون لا ريغل تتقول لينا بان بما ان دي تابع واحد لو سامبول نو تيرمينال، دونك لي سويفون دو دي هما لي بروميي دو او. حنا عارفين لي بروميي دو او فيهم بيتا، دونك فيهم بيتا و سيغما، لا فيهم بيتا و ايبسيلون. دونك الا عوضنا او بايبسيلون دونك غيوليو لي سويفون دو دي هما لي سويفون دو بي. داكشي علاش درنا هنايا لي بروميي دو او عطاونا بيتا، وعاد عطاونا لي سويفون دو بي اللي هما غتعطينا بيتا سيغما الفا سيغما و دولار. دونك هنايا عندنا 4 ريغل ديما تنشوفو في لو مو ديال لا برودكسيون الا كان وراه ان مو ولا ان سامبول نون تيرمينال تنشوفو لي بروميي ديالو، كان وراه ان سامبول تيرمينال كناخدوه، كان هو الاخر تنشوفو لي سويفون ديال ليليمون غاسين ديال لا برودكسيون. دونك دابا غنشوفو واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان لا براتيك ولا لابليكاسيون ديال هاد لونسومبل دي ريغل. سوا باغ اكزومبل لا غرامير سويفونت. حنا هاد لا غرامير خدمنا بها في الدرس ديال لي بروميي وكالكولينا لي بروميي دو شاك سامبول نو تيرمينال ولقيناه على هاد الشكل.
دونك غادي نحطو لي بخوميي هنايا لحقاش نحتاجوهم باش نكالكوليو لي سويفون. داكشي علاش هادي هي لا دوزيام ايطاب في لاناليز LLA. دونك باغ اكزومبل le suivant de S. Donc غنمشيو نغوشيرشيو على S في لي مو ديال برودكسيون. غادي نلاحظوا بانه ما كاينش S، مي قلنا بان ليليمون غاسين ديما تنديرو فيه دولار، دونك درنا فيه هنا غير دولار. ابخي غادي نمشيو نغوشيرشيو على لي سويفون دو A. غنمشيو نغوشيرشيو على A في كاع لي مود دو برودكسيون. غادي نلاحظوا بان A عندنا في لا برودكسيون S A B C، وعندنا في لا برودكسيون A minuscule A majuscule و إبسيلون. دونك غادي نخدمو اولا بلا برودكسيون الاولى، تتقول لنا لا ريغل بان لي سويفون دو A هما لي بروميي دو B. حنا عارفين لي بروميي دو B هما B C إبسيلون، دونك غناخدو غير B C وغنعوضو B بإبسيلون. دونك غتولي عندنا لا برودكسيون على شكل ديال S A C. دونك لي سويفون دو A هما لي بروميي دو C، غنمشيو نجيبو لي بروميي دو C فيهم D وغادي نزيدوها. ابخي عندنا لا ريغل الثانيه فيها A. لا ريغل الثانيه اللي فيها A ما عندنا ما نديرو بها لحقاش غتعطينا لي سويفون دو A هما لي سويفون دو A وما عندنا ما نفهمو منها. دونك كاينه لا تخوازيام ريغل اللي ما لاحظناش هي ديال C D A. دونك هنا لا ريغل كتقول لنا بان لي سويفون دو A هما لي سويفون دو C. دونك غنمشيو نكالكوليو لي سويفون دو C باش نلقاو شنو فيها ونزيدو في لي سويفون دو A. افون هادشي غنشوفو لي سويفون دو B. نقلبو على B هنايا نلقاو بان عندنا في دو برودكسيون. عندنا في لا برودكسيون الاولى اس ا بي سي. هنا لا ريغل تتقول لنا بان لي سويفون دو سي هما لي بروميي دو لي سويفون دو بي هما لي بروميي دو سي، وحنا عارفين لي بروميي دو سي هي دي. دونك اوتوماتيكمون لي سويفون دو بي هما دي. في لا ريغل الثانيه فين كاينه بي تيعطينا لي سويفون دو بي هما لي سويفون دو بي، يعني ما عطاتنا حتى معلومه. بالنسبه لي سويفون دو سي غنمشيو نقلبو على سي، نلقاو بان عندنا في لا برودكسيون الاولى، يعني هنا لا طبقنا القاعده تقول لنا لي سويفون دو سي هما لي سويفون دو اس. حنا عارفين لي سويفون دو اس فيها دولار. دونك لا دوزيام برودكسيون تقول لنا بان لي سويفون دو سي هما لي سويفون دو سي، يعني هنا ما عندنا ما نستافدو. دونك اوتوماتيكمون لي سويفون دو سي فيهم غير دولار. ما نساوش لحقاش قلنا قبيله بان خصنا نزيدو لي سويفون دو سي، داكشي لا زدنا دولار في لي سويفون دو. جو بونس دابا بلي فهمنا لا ريغل جينيرال كيفاش نكالكوليو لي سويفون. دونك ان شاء الله في الدرس القادم غادي نشوفو كيفاش نديرو لا كونستركسيون ديال لا طابل داناليز LLA. نتمنى ان الا ما فهمتوش شي حاجه تخليو دي كيسيون في لي كومونتير، وديروا ابوني وجيم لاشين وتبارطاجيو هاد الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.